الاخوة، الاخوات، حياكم الله ومرحبا بكم. كما كتشوفوا حنا مع الجمهور ديال نادي القنيطري، ياك؟ مرحبا بكم الاخوان، الجمهور ديال نادي القنيطري هنا بمدينة وجده. جاي نشجعوا الفريق ديالكم ان شاء الله، ياك؟ اللهم يسر، اللهم يسر. على ما اعتقد يمكن غادي هذه المقابلة اللي غادي تمكن لكم انكم تطلعوا يمكن للقسم الوطني الثاني، ياك؟ ان شاء الله، ان شاء الله. اللهم يسر. حنا مرحبا بكم في وجده. حنا كنتمناو انها تكون مقابله يعني في المستوى، ونتمناو حنا اللي كان في المستوى انه يربح. هذا هو. هذا هو. هذا الجمهور ديال النادي القنيطري، النادي القنيطري اللي بطبيعة الحال يعني راه فريق غني عن التعريف. تحيه. راني شادكم بعدا، هو هذاك الرقص راني عاطيها اللهم يسر، اللهم يسر. بغينا نتقاسموا معكم الاخوة الاخوات الاجواء ديال مع الجمهور النادي القنيطري اللي بطبيعة الحال جاو يشجعوا الفريق ديالهم، وهذا حق مشروع، وبالخصوص ان بقات لهم غير هذه المقابلة انهم باش يطلعوا القسم الوطني، القسم الوطني الثاني بطبيعة الحال. اللهم يسر. كي كنقولوا النادي القنيطري كنتذكروا السي البوساتي، اللاعب. خليفة بوهياوي. ياك؟ حسين انافا. حسينه تا هو من قنيطره، ياك؟ خليفة بوجا. اييه، ولكن البوساتي يمكن هو اللي عنده الرقم ديال الهداف ب 25 هدف يمكن ولا 27، ياك؟ 27 هدف وحيدوا له جوج ديال البيوت. هانتوما كما كتسمعوا حنا كنجددوا لكم المعلومه. الجمهور المغربي، يعني البوساتي هو اللي عنده الرقم ديال الهداف ديال البطولة الوطنية، يعني من السنه عندكم السنة فوقاش؟ سنة 84. 84 85، الموسم ديال 84 ل 85. تحية للاعب ديالنا القدير السي البوساتي. اللي ما قدر حتى شي واحد يحطم ياك؟ الرقم القياسي ديالو، يعني باقي انتم الان. كما كتسمعوا فمن طبيعة الحال احنا يعني كنتمناو هذا الفريق اللي هو فريق عارق من طبيعة الحال انه يرجع يعني للمكانه ديالو اللي كيستاهلها. من طبيعة الحال النادي القنيطري راه غني على التعريف. فمرحبا بالجمهور النادي القنيطري هنا بمدينة وجده اللي عنده هذه المقابلة هذه ان شاء الله اللي غادي يخوضها اليوم. حنا كل توفيق، يعني اللي كان في المستوى حنا كنتمناو له انه يفوز. هذا هو. حنا نتمناو الروح الرياضيه. نتمناو مقابله تدوز كل روح رياضيه. هذا هو اللي كيهمنا، هذا هو اللي كيهمنا. كلشي ان شاء الله يرجع سالم. ان شاء الله، ان شاء الله. اخوان عارفين الملعب فين جاي؟ لا، باقي. مازال ان شاء الله. واخا غادي نحاول انني ندير معكم واحد مبادرة بسيطه، نمشي معكم حتى الملعب ان شاء الله، نوري لكم فين كاين ان شاء الله ونرجع. فمرحبا بكم الاخوان والاخوات، قلت لكم الاخوات عفوا، الجمهور، يعني الجمهور ديال النادي القنيطري فيه الاخوان وفيه الاخوات، يعني الجمهور نساء ورجال كيشجعوا الفريق ديالهم، وهذا من طبيعة الحال من حقهم. فنتمناو الخير للنادي القنيطري انه حتى هو يرجع للمكان اللي كيستاهلها اللي هو قسم الصفوة الاول. كل توفيق، كل توفيق، ومرحبا بكم الاخوان، مرحبا بكم. هذا كان فيديو درناه مع الجمهور النادي القنيطري اللي جاي يشجع الفريق ديالو هنا في مدينة وجده. لكم مني كل احترام وتقدير، مرحبا بكم الاخوان. اللهم امين، اللهم امين اخويا. شكرا.